عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي، وأنا معه حين يذكرني، إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب مني شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. خلونا معا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. رب العالمين، انتبهوا للكسرة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. لا تكرر زيادة. غلط. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. يعني ما نقول هذه غلط، والله هذه غلط. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. يومي. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. نوضح الضمة. نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. مستقيم غلط، القاف هذه أقل تفخيما. مستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. نوضح الهمزة. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كم مقدار المد هنا الضالين؟ 6 حركات. مد شو اسمه هذا المد؟ المد اللازم. يعطيكم العافية، ما قصرت. خلونا معا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. تقبل الله طاعتكم وعادكم الله على امثاله، وكل عام وانتم بخير. احنا في هذا البرنامج ان شاء الله نستقطع شيء من اوقاتنا
لمدارسة هذا القرآن العظيم. سورة الفاتحة أم القرآن والسبع المثاني، أم الكتاب والشافية بإذن الله تعالى. لا شك أن هذه السورة نقرأها في كل صلاة، لذلك من أسمائها أيضا الصلاة، ويحسن التنبيه على حسن أدائها وترتيلها على الوجه المطلوب. إذا روى الإنسان عن النبي صلى الله عليه وسلم حديثا لابد أن يتحرى فيه الصدق، بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. ولا شك أن تلاوة القرآن والقرآن العظيم من باب أولى أن نتحرى فيه وفي نقله وفي تلاوته كما أنزل، كما جاء في الأثر: القراءة سنة متبعة يأخذها الآخر عن الأول، فاقرؤوه كما علمتموه، وفي رواية كما نزل. احنا في هذه الحلقات ننبه ونبين الأخطاء الشائعة في صور جزء عامة، ونستفتح بسورة الفاتحة، لأن سورة الفاتحة نقرأها كثيرا في كل صلاة، ونحتاج أن ننبه على الأخطاء المتوقعة والشائعة عند الشباب معنا وعند كثير من الناس، فكثير منا يخطئ في هذه السورة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كثير من الناس يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الشيطان الرجيم، فيسكن النون، والمطلوب أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نوضح الكسرة، الشيطان الرجيم. نفس الشيء بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ما نقول بسم الله الرحمن الرحيم، لا، نوضح حتى تكون القراءة واضحة. الحمد لله رب العالمين، نفس الشيء في كسرة الهاء، الحمد لله رب العالمين، والباء أيضا رب العالمين، ما نقول العالمين، الحمد لله رب العالمين، ونوضح النون، العالمين، الرحمن الرحيم، الرحمن. الراء هنا من صفتها التكرير، لكن الراء إذا كررنا الراء زيادة صار شيء غير مرغوب فيه عند علماء الأداء، فما نقول الرحمن الرحيم ولا نقول الرحمن الرحيم، لا، الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، نوضح مالك في الكسرة، مالك يوم الدين، وما نفخم الألف في مالك، ما نقول مالك يوم، لا، مالك يوم الدين، ولا نقول مالك، لا، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، كذلك لا نقول إياك، لا، إياك، تجديد خفيف، ونوضح التجديد أيضا، إياك نعبد يعني ما نقول إياك، لا، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، ما نقول اهدنا، لا، اهدنا الصراط، نسكن الهاء بدون قلقلة للهاء، اهدنا الصراط المستقيم، نوضح الصاد في الصراط، ما نقول الصراط، اهدنا الصراط المستقيم، نوضح السين. وفي القاف مفخمة لكن أقل تفخيما من غيرها لأنها مكسورة، اهدنا الصراط المستقيم، ما نقول مستقيم، لا، مستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، صراط كذلك الصاد نوضحها، ما نقول صراط، صراط الذين أنعمت، ما نقول أنعمت، صراط الذين أنعمت، لا، صراط الذين أنعمت عليهم، ونوضح الكسرة في عليهم. غير المغضوب عليهم، غير، ما نقول غير، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، 6 حركات، الضالين ولا الضالين. غير والمغضوب، كثير من الناس يقول غير المغضوب، لا، غير المغضوب، غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم. ولا الضالين كذلك في اللام، ما نقول ولا لا،
ولا الضالين 6 حركات. نكتفي بهذا القدر ونشوفكم على خير إن شاء الله. خلونا